عثمان بن عفان بن أبي العاص بن أمية بن عبد شمس بن عبد مناف القرشي الأموي الخليفة الراشد، أحد العشرة المبشرين وأحد الأربعة الراشدين، صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم وزوجه على ابنتيه، يلتقي نسبه بنسب رسول الله صلى الله عليه وسلم في عبد مناف، وولد بعد عام الفيل ب6 سنين، وكان من الأولين الذين أقبلوا على هذا الدين، وزوجه رسول الله صلى الله عليه وسلم بنته رقية وماتت تحته، ثم زوجه بنته أم كلثوم فماتت تحته أيضا، وكانت كنيته أبا عمرو، فلما ولدت له رقية ابنه عبد الله تكنى به وقيل له أبو عبد الله. ومناقبه رضي الله عنه جمة لا يحيط بها العد. من ذلك ما رواه الشيخان عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: دخل النبي صلى الله عليه وسلم حائطا وأمرني بحفظه، فجاء رجل يستأذن، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أذن له وبشره بالجنة. قال: فإذا أبو بكر. ثم جاء رجل يستأذن، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أذن له وبشره بالجنة، فإذا عمر بن الخطاب. ثم جاء آخر يستأذن، فسكت هنيهة، ثم قال: إذن له وبشره بالجنة على بلوى ستصيبه، فإذا عثمان بن عفان. ومن ذلك أيضا ما رواه البخاري عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: صعد رسول الله صلى الله عليه وسلم أحدا وأبو بكر وعمر وعثمان، فرجف أحد، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اثبت أحد، فإنما عليك نبي وصديق وشهيدان. ومن ذلك ما رواه مسلم عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ألا أستحيي من رجل تستحيي منه الملائكة؟ وقد حدثه نبي الله صلى الله عليه وسلم بتلك الفتنة التي ستصيبه، وأمره بالاصطبار فيها، وأخبره بأنه سيقتل شهيدا فيها. من ذلك ما رواه أحمد في مسنده عن عبد الله بن حوالة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من نجا من 3 فقد نجا، من نجا من 3 فقد نجا، من نجا من 3 فقد نجا: موتي والدجال وقتل خليفة مصطبر بالحق معطيه. ومن ذلك ما رواه أحمد أيضا عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر الفتنة، فمر رجل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يموت فيها هذا المقنع يومئذ مظلوما. قال ابن عمر: فإذا هو عثمان بن عفان. ومن ذلك أيضا ما رواه الترمذي وابن ماجه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لعثمان عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لعثمان: يا عثمان، لعل الله يقمصك قميصا، فإذا أرادوك على خلعه فلا تخلعه لهم. ومات رضي الله عنه قتيل الدار، مقتولا مظلوما شهيدا سنة 35 وهو ابن 82 سنة. هذه عقيدتنا في الصحابة جميعا. وما يذكرونه عن عثمان وأنه كان يفضل بني أمية ويوليهم وقدم فلان الذي نفاه الرسول صلى الله عليه وسلم وجلد فلان صاحب الرسول وكذا وكذا، كله من اختلاق واصطناع الكذابين الذين يريدون أن يسودوا تاريخ المسلمين. يكفينا قول رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه من نجا من قتل عثمان فقد نجا، ووصفه بأنه خليفة مصطابر على الحق معطيه معط للحق، وقال: يقتل فيها مظلوما. ولما قتل رضي الله عنه ورثاه الناس، فكان ممن رثاه حسان بن ثابت رضي الله عنه يقول: من سره الموت صرفا لا مزاج له فليأتي مأدوبة في دار عثمان، ضحوا بأشماط عنوان السجود به يقطع الليل تسبيحا وقرآنا، صبرا فدا لكم أمي وما ولدت، قد ينفع الصبر في المكروه أحيانا، لتسمعن وشيكا في دياركم الله أكبر يا ثارات عثمان. وقال أيضا: أتركتم غزو الدروب
وجئتم لقتال قوم عند قبر محمد، فلبئس هدي الصالحين هديتم، ولبئس فعل الجاهل المتعمد. فكأن أصحاب النبي عشية بدن تنحر عند باب المسجد. أبكي أبا عمرو لحسن بلائه أمسى مقيما في بقيع الغرقد. وممن رثاه كعب بن مالك الأنصاري رضي الله عنه يقول: فكف يديه ثم أغلق بابه وأيقن أن الله ليس بغافل، وقال لأهل الدار: لا تقتلوهم وعفى الله عن كل امرئ لم يقاتل. فكيف ترى الرحمن صب عليهم العداوة والبغضاء بعد التواصل، وكيف ترى الخير أدبر بعده عن الناس إدبار النعام الجوافل. ورثي بأبيات غير هذا رحمة الله عليه، حتى قال الحسن البصري: ما معناه أن الله تعالى غاضب لقتل عثمان ففتح باب الفتنة على هذه الأمة، باب لا يغلق إلى يوم القيامة. كل ذلك غضب من الله تعالى على أمة قتلت خليفة نبيها صلى الله عليه وسلم. نعم.